صباح الخير. الفيديو ده من غير تحضير، من غير سكريبت، عايز اقول فيه حاجة انا حاسسها وحاجة انا مريت بيها. حسيت في وقت كبير ان انا مخرج فاشل. حسيت ده بجد، ان انا مش عارف ومش فاهم ايه هو الاخراج، ودايما بحاسس ان في حاجات انا مش فيا او المفروض تبقى فيا، او مشاكل انا ما عالجتهاش صح، حاجات انا ما كنتش فاهمها. انا لما بدات اخراج في حياتي بدات، يعني معلش يا جدعان لو في قطط او في حاجات يعني سامحونا، والله القطه كانت لسه فوق الشجره من شويه، يعني انا صورتها حتى وواقفين يعني بيكلموا بعض وعمالين ينقلوا لبعض، واختاروا الوقت ده بالذات اللي انا اصور فيه، اللي انا اصلا مش مخطط له ولا محضر. ما علينا. انا حسيت ان انا مخرج فعلا فاشل. ليه بقى؟ انا بدات 2018 اعمل افلام. ساعتها كنت قبلها على طول بجيب فيديوهات من افلام انترستيلر، فورست جامب، حتى عادل امام برضو عملت له فيديوهات مزيكا وحاجات بقى ايه، مونتاج وكده. بدات كمونتير يعني. بعدها بقيت ان انا بصور صور. لقيت ان انا بصور فيديوهات، صور صحابي. انا مش عارف انا بوصل لده في ايه او هوصل لايه، انا مش عارف. رحت كان في واحد صاحبي قعدنا مع بعض على القهوه، هو صديقي من الطفوله وجاري وقريبي يعني، اسمه عبد الله. كنا عادي قعدنا في امبابه عندنا وصورت، وهو كان قاعد على الكرسي وكانت القهوه فاضيه. فانا قلت له ما تبص جنبك كده والكراسي فاضيه. ساعتها هو يعني بص كده، وانا طلعت الكاميرا وصورته. ومن هنا بدات ان انا مفيش سيناريو، مفيش حاجه مكتوبه، مفيش حاجه معموله. بدات ان انا اصور هذا المشهد، وان انا احط يعني العب بقى فاهم في المونتاج، احط مزيكا، اجرب اصور برضو مشهد حواري اغلبه ارتجال. في فكره بتيجي في دماغي، طب احنا نحكي ممكن نعمل منها حدوته. فهو الموضوع ما جاش بالترتيب اللي هو التسلسل الطبيعي المنطقي اللي بيبقى موجود في كتابة السيناريو. ده بدأت وانا كنت 15 مثلا، ما كنتش لسه دخلت المعهد. انا دلوقتي بدرس في معهد سينما. ما كنتش دخلت المعهد، يعني المفروض كنت اتخرج، ما اتخرجتش. بقالي سنين في المعهد، داخل في السنة الخامسة لحد دلوقتي. حاجات كتير قوي يعني، ده عايز فيديوهات والله، مش فيديو واحد اقدر اتكلم فيه عن تجربتي مع المعهد لحد دلوقتي. اتعلمت سينما، بدأت يبقى في كرو في المعهد، بدأت ان انا اكون كونكشنز اكتر، بدأت ان انا افهم الاخراج اكتر واتعلمه. وفي نفس الوقت فهمت قد ايه انا ما كنتش عارف حاجة زمان. فهمت، وده مش بحكم يعني، ده بحكم التجربة وبحكم السن وبحكم الوقت وبحكم التعليم والناس اللي قابلتهم اتعلمت منهم، بحكم حاجات كتير جدا، واللي قريته واللي شفته والافلام الجديده والقديمه والكتب اللي بتتكلم عن السيناريوهات والكتب اللي بتتكلم عن الافلام وما الى ذلك. حسيت قد ايه ان انا فعلا، انا لما بدات الموضوع بهذه الحدوته المختصره البسيطه اللي حكيتها لك، لقيت ان انا اكتشفت اشياء كتير جدا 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 انا ما كنتش اعلم عنها شيء. اكتشفت هيكلة صناعة الافلام، اكتشفت عرفت ان في ناس القواعد عموما يعني الحبكات، وعرفت والتكنيكس بتاعت الاخراج بقى الفايف سيز والكلام ده كله. انا وانا صغير ما كنتش عارف الرقابة، ما كنتش عارف يعني ايه يبقى في توجهات، يعني ايه اجندات، يعني ايه ان كل مؤسسة بيبقى ليها معايير معينة. كنتش عارف الكلام ده كله فاهم بجد. ولكن انا في فترة جت عليا، هذه الفترة هي كانت حوالي 2003 او هي 2023، من 2023 اولها لحد 2024 نصها. الفترة دي كانت اصعب فترة فعلا في حياتي تقريبا. يعني الفترة دي انا كنت ما بعملش اي حاجة خالص، ما كنتش بشتغل. كان تليفوني بقاله معايا 4 سنين قبل ما اغيره، او 5 سنين، وكان الكاميرا بتاعته بايظة، الخلفية بدأت تبوظ مع الوقت كمان الأمامية. ما كنتش عارف أصور، كنتش عارف أخد صور. أنا كنت دايما متعود إن أنا بصور وبعمل الحاجات دي، ما كانتش موجودة. كانش عندي أوضة. عشت فترة كبيرة كنت قاعد بات في الصالة، أو أخويا مثلا قاعد في الأوضة وبنبدل، يعني ما كانش عندي أوضة.
لمدة سنين كتير، فحكم برضو البرايفسي والخصوصية ده عطلني عن حاجات كتير. ولكن انا مش بندم والله الماضي، ولا بقول ان هو يعني في الاول وفي الاخر كل ده حصل ومقدر ليه ان هو يحصل. ان الفترة دي فعلا انا كنتش بعمل اي حاجة، كنت وصلت لمرحلة ان انا انزل بقى الافلام بتاعتي على اليوتيوب. ساعتها انا نزلت الافلام بدون اي اهتمام بالكواليتي، بدون اي اهتمام باي شيء خالص، لمجرد نقلها من فيميو لحد يبقى على اليوتيوب. لحد ما في فيديو فيلم فايرال فجأة، وده كان شيء غير متوقع عليا، وهو من البوادر فعلا اللي كانت خلت ان انا ابدأ احس ان في سورس جالي بيقول لي كمل باي شكل من الاشكال. هي حاجة انا بريح نفسي بيها. انا لقيت ان في حاجة جابت لي عائد، ولو عائد معنوي، من ناحية الفيلم ده، او من ناحية كمان بعدها بفترة صغيرة فيلم حر اتعرض في مهرجان، واول مرة كان فيلم يتعرض ليا سينما من 7 سنين من ساعة ما بدأت. في الفترة دي اللي هو كان قبل بقى ما الفيلم بتاعي يتعرض في السينما، اللي هي 2023 و24، انا بمنتج الفيلم بس، ما بعملش اي حاجة تانية، وغير ان انا كنت مرتبط، وكان في مشاكل كتير جدا في العلاقة دي، خدت مني كتير جدا واثرت عليا. فكل ده مع عدم الشغف في حاجات كتير جدا، وظروف مادية صعبة جدا بسبب ان انا ما بشتغلش، فكل ده كان متراكم عليا لحد ما حصل تغييرات، زي ان انا بقيت ليا اوضة الحمد لله، بقى لي دلوقتي داخل في سنة، بدأت اشتغل تاني وارجع اعمل حاجات تاني، بدأت ان انا افكر بشكل مختلف، بدأت ان انا ابعد الحاجات اللي تتعبني. وكمان رجوعا لكل ده لقيت ان هي حاجة كويسة ان برضو الانسان فهم وكبر، في نفس الوقت هو انا لسه بتعلم، ولسه في حاجات كتير جدا مش فاهمها. ولكن دايما لما بشوف الوقت اللي فات، اللي هو لا طب انا دلوقتي انا فاهم اكتر، ولكن الجانب العفوي هو اللي انا حسيت ان انا في لحظة او في فترة بدأت ان انا اخسره بشكل تدريجي شوية، من ناحية ان انا خايف ابقى نسخة من حد تاني. بمعنى فيلم مثلا بينج جون مالكوفيتش، يعني لو حد يعرفه او محدش يعرفه فانا برشحه له بشدة. الصورة بتاعته في التلفزيون ده، الفيلم ده اثر فيا جدا جدا، ومش هقول ان هو المشكلة في اكتئابي، يعني بالعكس، يمكن هو كمان انا شفته في مهرجان القاهرة السنة اللي فاتت، وكان في الفترة اللي انا بقوم فيها وبسترجع نفسي من جديد. وهي حتة ان الانسان الانبوت اللي فيه ناس بتمرر افكارها من خلاله، هي دي الحدوتة بتاعت الفيلم، وان هو مظلوم وفي تسلط عليه وفي سيطرة عليه، وهو معرفش ده غير في الاخر. وده حال احنا بنسأل فيه كتير اول فترة دي، ما بين ان احنا هل في سلطة اكبر مننا، هل احنا قراراتنا دي كلها من تلقائنا. ولكن من الناحية الاجتماعية والسياسية والكلام ده بقلق من اي حاجة تأثر فيا، اي حاجة بشوفها بحس اللي هو انا شاكك فيها شوية او مش واخد بالي. فده مع محاولة الاختلاف مع المسؤولية ان كل اللي حواليك دايما شايفينك كمخرج، فانت لازم تخلص كل حاجة، فانت عليك مسؤولية وعليك ضغط. يعني انت كمخرج بيطلب منك ان انت تبقى كل شيء لازم تبقى عارف ومقرره، وليك قرار وليك اختيار واضح. يعني طبعا غير ان في حاجات لا يعلمها الا الله. ساعات تحس ان شخصية هذا المتردد وشخصية الشاب بيعمل افلام بانتاج مش كبير زيي وزي كتير غيري. على فكرة انا مش لوحدي، في ناس كتير جدا موجودين بيعملوا افلام وبامكانيات مش كبيرة ومخرجين. بعيدا عن تقييم الانسان لنفسه، يعني ممكن ابقى انا شايف نفسي زمان، كنت شايف نفسي زمان ان انا جامد فشخ، انا مخرج جامد مش مني. مع الوقت والادراك النظرة الساذجة بتتغير، النظرة بتاعت ان انت افشخ حد دي بتتغير تماما. ولكن بيفضل حتة ايه، ما ينفعش ابقى فاشل قوي برضه، يعني ما ينفعش ابقى باصص لنفسي ان هو فاشل. يعني ممكن يحس ان هو محتاج يشتغل على نفسه في حاجة، يشوف نفسه في حاجة، انما احساس الفشل في حد ذاته ده شيء صعب جدا جدا جدا، وبيبقى قاسي. يعني بيبقى قاسي كان قاسي عليا جدا لما انا كنت
بشوف نفسي فاشل فعلا. اصل انا مثلا لما بدات الموضوع، انت بداته من بدون اجندات، بدون حاجات، بدون ما انت تبقى مفكر في حاجه معينه انت عايز توصلها، او انت فيلم معين ده فانت عايز منه غرض ما مادي، من فند او من حاجه او من كل ده ما كانش في بالي، كل ده ما كنتش اعرفه. بس ده كان معطلني كتير جدا، وكان مخليني مش عارف اشوف الحاجات بنظرة كويسة. يعني مش عارف ان انا العقلانية الزيادة والتفكير الزيادة في الحاجات اللي بتأثر عليا ده عطلني كتير برضو. ولقيت برضو ان احنا رغم الاختلاف اللي احنا فيه، ان احنا كلنا مختلفين، ولكن في حاجة جوانا كلنا مشتركة، في حاجات انسانية مشتركة، في حاجات مش عيب انها تأثر فينا، يعني لو بتوصلنا لنقطة أحسن من نفسنا. فلما ببص على الحل من المنطلق ده بلاقي إنه إيه، أنا كويس إن أنا بحاول. ودايما أنا بشوف إن هي المحاولة هي المعنى، يعني المعنى في المحاولة، وإن أنا بحب الموضوع مهما كانت ظروف في الوقت ده مش متاحة. إن أنا كنت زمان بعمل أفلام كتير أو بصور كتير، الفترة الجاية معرفش فيلم الجاي هيبقى إمتى، معرفش أعمله إزاي، بس أنا ما أعتقدش إن أنا هبطل أكمل أصنع شيء انا عايز اقول منه حاجة. بس صباح الخير، ودور